الدنيا مرة علينا ومرة عليكم. عباك حنا قد ما نعيشوا نتعلموا العبره، راكم فاهمين؟ معليش نوريكم واحد الا شفيتوا عليه. مستر خويا، والله غير عييت يا اخو، والله غير عييت. في ثمانية برا، في ثمانية، في ثمانية. انا شوف، انا اللي عليا ال message تاعك هذا واش صورت يشوفوه صوت وصوره خويا. راني نعاني يا خاوتنا، ياك حنا ولاد الجزائر، ماشي باكستانيين ولا ما نسكنوش هنا، حنا نسكنوا في الجزائر. يا عاونونا لوجه الله. السلام عليكم، واش راكم خوتي؟ لاباس، راكم ملاح؟ إلا والله شفيتوا غير عليه؟ الحمد لله. هدايا ما نقولش انايا، انا السبه بعثني ليه ربي. كان مع الخرجه تاع السبيطار تاع باب الواد، مسكين كان يبكي بحرقه وحوزوه بقشو، والمدام تاعك كانت enceinte. اه، enceinte. صح، ودوكا وراك؟ راني ساكن الحمد لله، راني في زيرالدا. F F4. قلب الحبه، يعني جاز syndic. جاز très bien كاع. الحمد لله. دار الزمان ابي في امان الله، سبيطار مايو باش نفرو واحد الشغل تاع ناس مرضى، نحوس مبحر شكون يعاونني، شكون تلاقاه؟ هاوليك، وهو اللي عاوننا وهو اللي جرى معانا وهو اللي فتح لنا الابواب تاع المريض هذا السيد هذا اللي راح ان شاء الله باش قال لك المعاونه تغلب السبع. الحمد المهم لله. الحمد. وهذا ناس ملاح. لا، أنا تاني وخويا، خويا. ولازم العزيز. نسلم عليها. الله، لا لا لا، انت خويا، انت خويا. المهم يقول لك التعاون على البر والتقوى، ومرتاج ويحتاج و personne n'est à l'abri. هذه هي. انا كان محتاجني بدون ان يعلم لقاني، وانا اليوم كنت محتاج بدون ان اعلم وشكون نلقى؟ مولا دعوتي اللي عاونتو. صافي اكستون والدنيا تمشى هكذا، هذه عبره برك. السلام عليكم. عليكم.